نزلت لهون لنشوف المولد. قاعدة ألعب، أنا مبسوطة كتير. عم نلعب بالنطنيطة. لعبت بالسفينة ولعبت بالنطيطة وهلا عم ألعب بالقطار. والله حلوة، أجواء حلوة ومميزة. والله أجواء كتير جميلة جدا جدا جدا، يعني رائعة والله. هلا بدهم يلعبوا بالألعاب شوي. مدير علي جينا بالقطار لهون على المعرض، أول مرة بيجي لهون وكثير مبسوطة. لعبنا بالنطيطة وبنلعب بالسلاسل وبالقطار لعبنا بالألعاب وهي عم نلعب مع أخواتي بالقطار. أعلم السلام، غير جو، اتفتلت هون، شفت الأجواء، شفت ناس من غير البلد، في صالات وفي قاعات وفي مخارج، في كل شيء. مبسوط هون، عم نروح مشان نشتري أغراضنا المدرسة. صار سوريا بخير وصار فينا نروح ونجي. عم نتفتل، عم نلعب بالألعاب، والله يخلينا الجيش العربي السوري لأنه هو اللي رجع لنا هاي. نشوف العالم وفرحة السوريين. أنا كثير فرحانة إنه هذا أحلى معرض، إنه فيه عالم كثير وكل شيء حلو. حلو كثير، وأول مرة نحن بنجي على مدينة المعارض، والحمد لله كل الأمور مسهلة، وجينا من محطة القدم بالقطار، والأولاد مبسوطين وعم يلعبوا.